اذا السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد. في هذا الفيديو غنخدموا التمرين في لاتوميستيك ان شاء الله. فقبل ما نبداو بهذا الفيديو، فاللي بغى يتواصل معايا ولا كان شي سؤال غنخلي لكم اللين تاع الانستغرام تاعي تحت هذا الفيديو، اما في الديسكريبسيون ولا في التعاليق. وايضا غتلقاو حتى هذا التمرين اللي غنخدموا اليوم ان شاء الله. فنبداو على بركه الله. عندي التمرين الاول، السؤال الاول كيقول لي دوني لي كونستيتيو دو اف او 56 26. اذا فكيف ما كتلاحظوا، فكيف ما خدمنا الدرس اللي فات، فباش نجبد لي كونستيتيو ديال اف او فيكفي انني نتعرف على النومبر دو بروتون ونومبر دو الكترون وايضا نومبر دو نوترون. اذا نعاود نكتب هادشي قلنا، فهادشي شرحناه في البارتي الاولى في الدرس في الفيديو الاول. عندي لو نومبر دو الكترون فهو كيساوي، اذا قلنا هنا هذا هو النومبر دو الكترون ولو نومبر دو بروتون. اذا النومبر دو الكترون فهو كيساوي 26، نومبر دو بروتون فهو ايضا كيساوي 26، ونومبر دو نوترون فهو كيساوي 56 ناقص 26. اذا هذا السؤال الاول سهل. ندوزو السؤال الثاني. قال لي déterminer en G en grammes la masse d'un noyau puis si l'atome de نفس l'atome est raisonnable de considérer la masse de l'atome est localisée dans le noyau. إذا فباش نجاوب على السؤال يكفي انني في الاول نحسب لا ماس دو نوايو، لا ماس، ومن بعد نشرح شنو غندير بعد نخدمو. فيكفي انني في الاول نشرح لا ماس دو نوايو، ومن بعد نعاود نحسب لا ماس دو لاتوم، وغنشد هذاك الشيء اللي خرج ليا نقسمو، نشد لا ماس دو نوايو نقسم على لا ماس دو لاتوم ونضربها في 100 وعاد غنجاوب. المهم هذاك الجواب هو اللي غيكون على السؤال. اذا هادشي نطبقوه كيف ما قلنا، ندير لا ماس دو نوايو. اذا فكيف ما قلنا في الدرس في الفيديو السابق فانها كتساوي لا ماس دو بروتونات زائد ماس دو نوترون، واللي كتساوي 26. اذا فلا ماس دو بروتون فلقيت ان البروتون كيساوي 26. اذا نكتب 26 وغنضربها في لا ماس دو بروتون، هي عاطينا لي 1.672 مضروبه في 1.672 مضروبه في 10 أس ناقص 24 زائد لا ماس دو نوترون. فلا ماس دو نوترون هنا كملت فيه كتساوي 30. اذا فيكفي ندير 30 مضروبه ونشوف لا ماس دو نوترون شحال كتساوي. هي 1.675 في 10 أس ناقص 4، 1.675 في 10 أس ناقص 24 عفوا. وهذه فملي غتحسبوها غادي تعطيكم هي 9.372 في 10 أس ناقص 23 غرام. اذا فهذه المرحله الاولى. في المرحله الثانيه كيف ما قلت غادي نحسب لا ماس دو لاتوم. فلا ماس دو لاتوم شحال كتساوي؟ قلنا فيه كتساوي لا ماس دو نوايو زائد ماس دو الكترون. لا ماس دو نوايو فهي كتساوي 9.372 في 10 أس ناقص 23 زائد لا ماس دو الكترون. لا ماس دو الكترون شحال لقينا فيه كتساوي 26، وغنضربها فاش غنضرب في لا ماس دو الكترون اللي عاطينها ليا اللي كتساوي 9.109 في 10 أس ناقص 8. ومني غنحسب هادشي فغنلقاها كتساوي 9.3
374 في 10 أس ناقص 23. إذن في الخطوة الأخيرة شنو غنقول إذن لا ماس دو لاطوم، أو غنقول مثلا ولا غادي نكتب نكتب لا ماس دو نوايو على لا ماس دو لاطوم، غادي نضربها في 100. ومني غادي نحسب غندير تطبيق عددي وغنحسب غنلقى هي تساوي 99.97%. وغنقول أنا لا ماس دو اف او فهي كتساوي 9.374 في 10 أس ناقص 23. إذن السؤال الثالث فهو كيقول لنا calculer la masse molaire de cet atome. إذن pour calculer la masse molaire ثالثا la masse molaire إذن la masse molaire de cet atome فلا masse molaire de M Fe فهي كتساوي M الكتلة في ثابتة افوغادرو، واللي كتساوي 9.374 في 10 أس ناقص 23 مضروبة في 6.02 مضروبة في 10 أس 23. ملي غنحسبها فغنلقاها كتساوي هي 56.43 والوحدة هي المول. إذن وصلنا لنهاية هذا الفيديو، نتمنى من الله أنكم تكونوا فهمتوا هادشي. ما بقى لي غير نقول لكم استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، ونشوفكم حلقة جاية إن شاء الله مع تمرين آخر في مادة أخرى إن شاء الله. إذن نتمنى من الله يوفقكم ونشوفكم حلقة جاية إن شاء الله.